اي حد بيبتدي الطريق بيبقى محتاج يعرف ايه هي الخطوات اللي المفروض ان هو ياخدها. بيبقى مشتت، بتبقى الرؤية مشوشة بالنسبة له، بيبقى مش عارف يبتدي منين وازاي، وهل الخطوة اللي هو بياخدها ديت هي صح ولا غلط. زائد احباطات كتير بتواجهه لانه ممكن ياخد خطوات مش هي السليمة والصحيحة. زائد ان في ناس في حياته من خوفها عليه، وبيبقى بالاخص اقرب ناس ليه، من خوفها عليه بتبتدي تحبطه، وبتبتدي تقول له لا خليك في الامان، خليك في الوظيفة، خليك في الراتب الثابت. فبالتالي من هنا الناس ديت بتبقى بمعنى اصح بينزل في بحر هو ما بيعرفش يعوم لسه، وما يعرفش اي حاجة فيه، ومش عارف هو ماشي صح ولا غلط. واي كلمة سلبية حوالين منه بتأثر فيه بشكل كبير جدا، وممكن توقفه وتخليه يتخلى كمان عن الحلم او الطريق ده. علشان كده الشخص ده لما بيشوف ناس ماشية في نفس الطريق بتاعه، وناس سبقته في نفس التخصص او المجال او الحاجة اللي هو عايز يعملها، ده بيشجعه وبيحفزه. ولما الناس ديت بتنقل له التجارب والخبرات بتاعتهم، بيبتدي من هنا ياخد التجارب ديت يطبقها على ارض الواقع على حسب مرحلته، فبتفيده بشكل كبير جدا. ممكن كلمة تغير حياة اشخاص كتير، ممكن كلمة تنجح اشخاص كتير. علشان كده احنا ابتدينا ان احنا نتكلم في بودكاست بيزنس ونجاح عن التجارب والخبرات بتاعتنا، بداية من ما كنا لسه بنفكر ان احنا ازاي نتعلم، لحد ما ربنا وفقنا وحققنا انجازات ونجاحات في حياتنا. فانا دلوقتي حابب اسمع من حضرتك استاذ محمود، انت لما ابتديت كانت ايه هي بداية استاذ محمود فرج لما ابتدى يفكر ان هو يخش مجال الفريلانس؟ كانت البداية بتاعتك ازاي؟ طيب بص، مجال الفريلانس يعني هو بيزيكلي اللي بيدخله علشان هو عايز يا سايد انكم، دخل يكون جانبي، يا اما هو داخل علشان خاطر عايز يستغني عن فكرة الوظيفة في الشركات وحياة الكوربريتس والحاجات دي كلها. تمام. طيب انا بدأت ازاي؟ يعني انا الموضوع ده بدأ معايا من بداية دخولي الكلية. تمام. انا خريج عامه لغات وترجمه قسم ادب انجليزي، حاجه الناس بتتفاجئ منها شويه، ان ايه اللي دخلك هنا وانت ما اشتغلتش في الكليه ليه والحاجات دي كلها يعني. اوكي. الفكره كلها ان اول ما جات لي الكليه في التنسيق والكلام ده كله، تمام، فرحت وكليه كويسه والدنيا دي. بس حسيت وقتها كده ان هي المذاكره خلصت، طب انا هعمل ايه تاني؟ ما انا ما بعملش حاجه في حياتي غير ان انا بعمل يا بلعب فيديو جيمز تمام على اللابتوب، يا اما انا بذاكر وخلاص. بس ده كل اللي انا بعمله. حتى خروجاتي مثلا ما بخرجش غير اروح البلاي ستيشن. ف... فطبعا الموضوع سبب اللي هو ايه، عارف انت اللي هو ايه، في ناس بتواجه اكتئاب ما بعد التخرج. ايوه، انت هو لسه متخرج جديد وما تعرفش بقى هعمل ايه، هبتدي فين، هروح بالظبط فين، هاجي كده. منين. ده طبعا بيبقى هو يعني فكرة اي شخص لسه متخرج، لانه هو خلاص طلع من حياة داخل حياة تانية تماما، مسؤولية بقى مختلفة، مستقبل، عمل. فطبعا الامور مختلفة، الناس اللي بيواجهها في حياته مختلفة، الضغوطات مختلفة. فكل حاجة بقى هنا ساعتها بتبقى مختلفة، فبيحس ان هو بقى في مرحلة جديدة. دايما كلهم بيبقوا مشتتين، مش عارفين هعمل ايه، هبتدي فين. والكل بيبقى طالع من البداية عنده حماس وحافز بقى، واللي هو انا هخلص وهطلع اكسر الدنيا بشهادتي. بيلاقوا ارض الواقع مختلف. دي حقيقة. بالظبط. فعلشان كده هنا احنا لو هنوجه رسالة للناس اللي لسه متخرجة وعايز يبتدي، ايه هي الرسالة اللي انت توجهها له وازاي يبتدي؟ اول حاجه، لو انت يعني خلي عندك دايما كده رؤيتك عن نفسك هتبدا تتحدد بناء على اللي انت بتعمله. يعني الكورسات اللي انت خدتها، الخبرات، الكليه، الحاجات دي كلها، المهارات دي، تمام. فهيبدا يوضح لك الطريق بالتجارب. الطريق للاسف ما بيكونش واضح طول ما انا باخد علم بس، او طول ما انا بذاكر بس، او حاجه زي كده. لا، طول ما انا بجرب هيبدا الطريق يوضح قصادي، هبدا اعرف انا عايز ايه. لان هجرب مثلا مجال هنا، فانا لا، المجال ده مش عاجبني، مش هقدر ان انا ادي فيه، تمام. وبالفعل ده حصل معايا. يعني انا كنت قعدت فتره اديت كورسات في مجال الانجليش، بس سبحان الله يعني ما كانش ليا قبول قوي في النقطه دي. ومع الوقت خلاص تفرغت لفكره ان انا اكون في البرفورمانس ماركتنج والحاجات دي كلها وازمته. اوكي. فكنت مشتت ما بين المجالين دول. يعني بالتجربه هنا تمام، انا قادر استحمل التعب والمعاناه بتاعه الديجيتال ماركتنج عكس المجال التيتشنج والحاجات دي كلها.
فهي للاسف الشديد هي مش هتيجي غير بالتجربه، مهما قلت في كلام نظري او كلام عملي واعمل كذا واعمل كذا، لازم انت تجرب تشوف انت هتنجح في ايه، لان انت لسه في الاول. يعني في نقطه كده دايما انا بلاحظها او يعني حابب ان انا اتكلم فيها. ناس بتيجي مثلا لسه في اوائل العشرينات وبيبتدي ان هو يتكلم في نقطه اللي هو ده انا حياتي وانا حصل لي والكلام ده كله. طبيعي ان انت يحصل لك ده، لان انت لسه خارج للحياه، يعني انت لسه بتبدا تقبل على الحياه، فانت زيرو خبره زيرو معرفه زيرو في كل حاجه. فشيء طبيعي جدا ان انت مثلا تقابل اصدقاء ما يكونوش كويسين، تمام، يكونوا مثلا ايه يغدروا بيك او حاجه زي كده من اللي احنا بنشوفها، تمام، علاقات مش سويه، حاجات زي كده. فطبيعي ان انت تتعامل مع مثلا عملاء او ناس في السوق، تمام، ممكن ينصبوا عليك يعني يوقعوك في مشاكل، الكلام ده كله. ليه؟ لان انت لسه ما عندكش خبره، حتى لو انت عارف المعلومه، بس تطبيق المعلومه حاجه وان انت تكون عارفها بس حاجه تانية مختلفة تماما. طيب هنا يعني احنا دلوقتي مثلا كشخص لسه متخرج جديد وعنده تشتت، مش عارف يحدد مجال معين، بالاخص الفترة الاخيرة على السوشيال ميديا لقينا ان الكل عايز يتبع شغفه وشغفي، وكلمة شغف ديت بقت منتشرة بشكل كبير جدا، واصبحت ان هي محبطة لناس كتير، لان هو بقى واقف عند نقطة معينة مش عارف يبتدي ولا عايز يبتدي الا لما يلاقي شغفه. طيب هنا بقى احنا لو هنقول مثلا ان هو ممكن بعد التخرج عادي ان هو ممكن ياخد سنتين، في السنتين دولت يعمل بحث فيهم ويجرب فيهم مجال واثنين وثلاثة واربعة لحد ما يلاقي هو نفسه حب حاجة فيهم. يعني هنقول مثلا ان اول سنتين دولت هو بياخدهم تجارب وبحث، بيبتدي يشوف هو نفسه هيبقى حابب ايه وشغفه في ايه، بعد كده يبتدي يقرر ايه اللي هو هيبتدي يكمل فيه ويستمر فيه. فيعني احنا هنا لو قلنا المرحلة اللي بعد التخرج على طول هنسمي المرحلة ديت ايه؟ بحث وتجارب. بالظبط.